Salam alaikum, في هذا الفيديو غنشوفوا les étapes de la création d'une entreprise. قبل ما نهضر على les étapes غير conseil بالنسبة les gens entrepreneuriat خصني أول حاجة نقول لهم خص تكون عندهم ليدي ديال البروجي exact يكونوا ديجا داروا ليتود فوزابيليتي واحد ان بيزنس بلان exact ويكونوا فكروا في لو فينانسمون ديال هاد لا سوسيتي. هادو بعدا 4 ديال لي شوز قبل ما ندوزو لا كرياسيون حيت لا كرياسيون دي زونتربريز ما كدوز غير 5 جور حتى 7 جور يكون ديجا كريا لا سوسيتي ديالو وبدا الخدمه. مي هاد 4 ديال لي زانغريديون ولا 4 ديال لي شوز اللي خصو ضروري يكون هو فكر فيهم قبل ما يكري اون سوسيتي. Première étape بالنسبه لا كرياسيون انتربريز هي سيرتيفيكا نيجاتيف. سيرتيفيكا نيجاتيف علاش كنطلبوها؟ باش ان ديك لا دينوميناسيون ولا السميه ديال لا سوسيتي اللي غنديروها ما تكونش ديجا عند شي واحد، حيتاش دينوميناسيون كنطلبوها في سونتر ريجيونال دانفستيسمون كيف توت لي سوسيتي، يعني اي سوسيتي جات تكريات كتكون ديجا طلبات هاد سيرتيفيكا نيجاتيف. دونك باش بحال اللي كنريزيرفيو هاد السميه لينا بوندون ان نون. كاين ان بروجي دو لوا دابا غتبقى دوز هاد السيرتيفيكا نيجاتيف كو 3 موا، وهاد لي فخي ديال السيرتيفيكا نيجاتيف كاينه 230 درهم بالنسبه لي بيرسون مورال و 170 بالنسبه لي بيرسون فيزيك. والسيرتيفيكا نيجاتيف ملي كتدفع خصنا نمشيو نغوتيريوها بوندون شهر، حيتاش الا مشيناش خدينا سيرتيفيكا نيجاتيف ديالنا في داك الشهر كتانولا لا دوموند ديالنا. ليطاب الثانيه وهي ان عندنا دابا سيرتيفيكا نيجاتيف، دونك هاد لا سوسيتي فين غنديروها؟ خصنا نشوفوا دوميسيلياسيون ولا كونطرا دو باي. دونك ليطاب الثانيه هي كنمشيو نكريو شي ابارتمون ولا ماغازان باش ان فين غنديرو دوميسيلياسيون هاد لا سوسيتي. وهاد الكونطرا دو باي مثلا الا كرينا اللوكال خصها تكون او نون د لا سوسيتي. شحال من واحد كيمشي يكري لا سوسيتي، يمشي مثلا يدير الكرا ديال الكراج ولا ديال لابارتمون وكيديرها بسميتو وهو عنده داير ان بيرسون مورال. يعني خص ضروري ملي يكري يدير هاد الكونطرا دو باي بسميت لا سوسيتي باش يستافد من لي شارج ديال اللويي اللي غيخلصو. ليطاب الثالثه هي بروجي دو ستاتيو. هنا تاليا ما كنخص ضروري كنتوجهوا لعند شي اكسبير كونطابل ولا فيديسيير باش كيقادنا ستاتيو، حيتاش بروجي دو ستاتيو كيقادو باش كيدير لك فيه سميه جيرون، سميه ديال سميتو ديال لادريس ديال السيج سوسيال اللي هي ديجا غيتبازا على الكونطرا دو باي اللي ديجا سنيتيها. عاوتاني المهم يعني دي زارتيكل اللي خص نريسبكتيوهم كيكونوا في هاد ستاتيو، يعني بروجي دو ستاتيو. دونك كنمشيو ليغاليزيوه، ملي كيتليغاليزا خص شاك فوي يعني لي فخي لي كونسيرن هاد ستاتيو شاك فوي كيكون فيها واحد تامبر ديال 20 درهم. ليطاب الرابعه عندنا بلوكاج كابيتال. هنا بلوكاج كابيتال كنمشيو لا بنك ديالنا كنديو سيرتيفيكا نيجاتيف، كنديو كونطرا دو باي، كنديو بروجي ستاتيو، كنديو لو ان كار بالنسبه للكابيتال كيتبلوكا. مي لو 3 كار خصو يتحط في الكونت د لا سوسيتي بوندون 5 ans. ثم ليطاب اللي موراها هي لونغوجيسترومون. هنا كنديو كونطرا دو باي ديالنا، كنديو ستاتيو وكنديو البي في ديال لا سوسيتي. هنا ستاتيو لونغوجيسترومون ديالو 1% كابيتال او مينيموم افيك مينيموم 1000 درهم. بالنسبه للكونطرا دو باي عندها لي دروا فيكس ديالها 200 درهم. بالنسبه للبي في حتى هو دروا فيكس 200 درهم. ما تنساوش واحد الحاجه، لي ستاتيو و كونطرا دو باي شاك فوي كيف ما قلنا فيها لي تامبر ديال 20 درهم. كنشدو هاد الدوسي هذا وكنمشيو سونتر ريجيونال دانفستيسمون افيك واحد لا دوموند اللي كناخدوها من السيت ديال لومبيك. هنا فين كنمشيو نحطو الدوسي ابخي كيخرج لنا
واحد ليدونتيفيون ديالنا لاتيستاسيون ديال ليدونتيفيون كيكون فيها النيميرو ديال لافيلياسيون لا سي ان اس اس، النيميرو ديال لا باتون لا تاكس بروفيسيونيل، النيميرو ديال ليدونتيفيون فيسكال، النيميرو ديال روجيست كوميرس، يعني لي نيميرو كاملين كيخرجوا. من بعد هاد ليطاب ديال لونجسترومون او لا دوموند اللي كنتيريوها من السيت ديال لومبيك وكنمشيو نحطو هاد الدوسي في سونتر ريجيونال دانفستيسمون، خصنا ندوزو ليطاب ديال لانسكريبسيون في لا تاكس بروفيسيونيل اي ليدونتيفيكاسيون فيسكال. هاد ليطاب هادي كنمشيو لا ديريكسيون دي زامبو ولا كنمشيو للبيرو اللي الريبريزونطون ديال لا ديريكسيون دي زامبو في سونتر ريجيونال دانفستيسمون، وكندومونديو كنعمرو واحد الفورمولير وكندومونديو هاد النيميرو ديال لا تاكس بروفيسيونيل ديالنا و ليدونتيفيكاسيون فيسكال. باغ لا سويت كنمشيو نديرو ليماتريكولاسيون ديالنا في الروجيستر دو كوميرس ولي فخي باش نسجلوه في الروجيستر دو كوميرس. عندنا 350 درهم بالنسبه لي بيرسون مورال و 150 درهم بالنسبه لي بيرسون فيزيك. اي كنمشيو لا سي ان اس اس ولا البيرو الريبريزونطون ديال لا سي ان اس اس في السونتر ريجيونال دانفستيسمون باش نديرو لافيلياسيون ديالنا في لا سي ان اس اس. وهذه سي اوبليغاسيون ليغال، خص ضروري ناخدو النيميرو ديال ليماتريكولاسيون ديال لا سوسيتي ديالنا. ايطاب الاخرى ملي كنديرو هذا الشيء كامل عندنا بوبليكاسيون، عندنا في البيلتان اوفيسيال او في جورنال ليغال. هاد البوبليكاسيون هادي لي فخي ديالها فاغي ما بين 4 دراهم حتى 10 دراهم لا لين. وهادي مسافي ملي كنديرو هاد لانونس دونك لا سوسيتي ديالنا كاينه واجده صافي، كنمشيو نديو هاد لانونس هذا كنديوه لا بنك بعدا باش نديبلوكيو الكابيتال ديالنا، ودونك كنبداو الخدمه ديك الساعه كيف ما قلت لكم. دونك ملي كيخرج لانونس بيلتان اوفيسيال في الجورنال ليغال، دونك هنا كتبدا المسيره ديالكم مع الانتربرونيا والله يسر الامور.